هلا، شلونكم؟ اليوم سويت كيك بركاني وراح احكي لكم على طرق نجاح الكيك هاي للبنات المبتدئات. بالبداية بكاسة راح اضيف 4 بيضات بحرارة الغرفة، وراح اضيف فانيلا وكوب ونص شكر. بديل الفانيلا ضيفوا برش ليمون، خاشوقة شاي او خاشوقة خل ابيض بحجم خاشوقة الشاي. هنا صار هذا الخليط هذا اللون، راح اضيف نص كوب زيت وكوب كامل حليب. باعوا نفشة الكيكة ويكون ترفة، ترى هي بالخلط مثل ما تشوفون. راح تشوفون بنهاية الفيديو الكيكة شلون منفوشة وترفة. راح اضيف كوبين ونص طحين فاخر كويتي ونص كوب يكون الكاكاو غير محلى. اذا محلى تقللون من الشكر يصير كوب واحد. اخلط هاي المكونات دقيقة كاملة، وراح اضيف البيكنج باودر كيس واحد، ما احط 2 اني. حجم القالب ترى صغير مو كبير، بشوفوها كلش منفوشة. القالب داهنته بالزيت وبالطحين. الكوب ما ينكسر لأنه أنا الغازي أعلق بس الجوة مدة 45 دقيقة، ودرجة الحرارة أقل من 200. هاي الكيكة أنا تلاحظون الترافة. علينا وعليكم ألف عافية، وأي استفسار اكتبوا لي بالتعليقات.